السلام عليكم ومرحبا بكم. جبت لكم هذا الفيديو السريع كطبق ثاني قوارب البطاطا المحشيه كما هكا درتهم انا بالحمص. ثم بغيتو ديروهم مع اي حاجة واحدة اخرى، مع زيتون، مع جلبانه، ولا ديروهم غير وحدهم كما هكا كطبق ثاني، يعطوكم نتيجة بزاف مليحة كما راكم تشوفوا قدام عينيكم، حمرين مفرمجين الله الله عليهم. كما راكم تشوفوا قدامكم بطاطا هنايا قسمتها على زوج، فرغتها من الوسط وقليتها باش تعطيني نتيجة وبنه شابه. بالنسبة للحم، هذاك اللحم طيبت به الشوربة ومن بعد قلعته من الشوربة وفتته. نجو نديروها في ال plat هنايا كيما راكم تشوفوا. درتها في هذا plat تاع الحديد ومن بعد ما جاتنيش مزيره فدرتها في plat تاع الزجاج كيما تشوفوا في نهاية الفيديو. جبت هذيك البطاطا ستفتها، درت عليها شوية la sauce من هذيك تاع المرقه تاع الحمص. ندير في كل حبه تاع بطاطا ندير شوية تاع فرماج، هذا الفرماج انا راني دايرة هنايا الموتزاريلا، ونجي ندير الكمية تاع اللحم في البطاطا. هنايا بالنسبة للحم لكم الاختيار، بغيتو ديروا تاع دجاج، بغيتو ديروا تاع غنمي، بغيت هذا شوية تاع بقر فطيبنا به الشوربة، ماشي حاجة كبيرة غير شوية برك. المهم هنايا باش تعمروا به تعطيكم بنه مليحة، ولا ديروا viande hachée ولا dinde hachée ولا اللي كانت عندكم تاع اللحم. بعد ما نكمل كاع القوارب هذوك تاع البطاطا باللحم والفرماج من تحت، نجي ندير لهم الكريمة السائلة. هذه الكريمة السائلة خدمناها في الدار، الحليب بالفرماج وطلعناهم مليح مع بعضهم والزيت، وتعطينا كيما هكا كريمة كيما تاع برا. ان شاء الله بربي غادي نديرها لكم فيديو وحده كيما راكم تشوفوا كيما تاع برا برك. هذه تاع الدار ما عندهاش مده صلاحية بزاف، يعني تقول لكم سيمانه même pas، ما تطولوش بها. ندير هذيك الكريمة نحاول اني ندخلها كاع في الوسط انه باش ما يجينيش اللحم من بعد ناشف، وندير عليها الفرماج كيما شفتوا. درت موتزاريلا، ومن بعد هنايا كيما راكم قلت لكم من قبل بدلت، درنا في هذا ال moule باش يجوني الحبات مزيرين، ودرنا في هذا ال moule وعاودنا درنا فوقه ال fromage râpé. ندخلوهم للفرن، كل شيء راهو طايب، غير يتقراتينا هذاك الفرماج من فوق يذوب ويعطيني لون ذهبي شباب كما راكم تشوفوا. هذه هي النتيجة النهائية. كنا رافقناه مع الحمص هنايا، هذا فطر طبيعي، وهذا الطبسي زاوج قاعدة فيه شوية تاع اللحم فدرناها وزيناها بشوية تاع معدنوس. نتيجة مليحة. البنه اكدوا لي البنه، بنتها بزاف بزاف بنينه. ما تنساوش j'aime على la vidéo، اشتراك في القناة هكا باش يوصلكم عدد كبير من الفيديوهات. نقول لكم صحة رمضانكم، صحة فطوركم، ان شاء الله بربي يتقبل منا ومنكم يا رب العالمين. كما قلت لكم هذه ديروها كطبق ثاني بعد شوربة ولا اي حاجة تبغوا ديروها، هذه كطبق ثاني تعطيكم نتيجة بزاف مليحة هاد القوارب تاع البطاطا.